أهلا فيكم بفيديو جديد. بفصل الشتاء دايما مندور على وصفات جديدة للشوربات. من الوصفات المميزة والكلاسيكية بالمطبخ الفرنسي شوربة البصل، بتتقدم مع شريحة من خبز الباجيت والجبنة المحمشة، نكهة مميزة. يلا نشوف المكونات. بحتاج 4 حبات من البصل، 3 معالق كبار من الزبدة، 2 معلقة كبار من الطحين، 4 معالق كبار من خل التفاح، 3 أكواب من مرقة اللحم أو مرقة الدجاج، جبنة مبروشة، وخبز الباجيت للتقديم. رح نبلش بالخطوة الأولى اللي هي نحضر البصل. اليوم أنا عاملة كمية لعيلة صغيرة، وأكيد بتقدروا تضاعفوا الكميات. رح نقشر البصل ونغسله، ورح أقطع البصل شرحات تقريباً 1 سنتي. بهذا الشكل. وهلأ رح أحمي طنجرة على الغاز، ورح أنزل الزبدة، وحبيت كمان أضيف عليهم معلقة كبيرة من زيت الزيتون. رح أحطهم على الغاز حتى تذوب معاي الزبدة. وهلأ رح أنزل عليهم البصل، ورح أطبخهم على نار متوسطة. خلوا عينكم على البصل لأنه ما بدنا منه ينحرق، لأنه مقطع شرحات. بدنا إياه كله يتكرمل بشكل متساوي. وبهيك عندي البصل بلش يكسب لون، تقريبا رح ياخد معاي من 7 ل10 دقايق. هيك عندي شكله. رح أنزل عليه الطحين، ورح أطبخ الطحين على الغاز. بتلاحظوا إنه رح يصير يلزق بالطنجرة من تحت. وهلأ رح ننزل الخل. هاي المرحلة اسمها دي جليزنج. رح نطبخ الخل على الغاز، ونتأكد إنه نطلع كل الأشياء اللي ملزقة بالطنجرة، هي اللي بتعطينا النكهة اللذيذة. تقريباً مدة 1 دقيقة ل2 دقيقتين. وهلأ رح أنزل عليهم الثوم المهروس، وبقليهم شوي صغيرة. وبعدين رح أنزل مرقة اللحمة. بعد ما تغلي شوي على الغاز رح أنزل عليها ورقتين غار، ورح أضيف ملح وفلفل أسود حسب ملوحة مرقة الدجاج أو مرقة اللحمة اللي استخدمناها. وهلأ رح أغطيها وأتركها على نار هادية تقريباً مدة 5 دقايق. وبهيك عندي شكل الشوربة بعد ما استوت. وهلأ رح أبلش أجهز الباجيت. الباجيت هو خبز فرنسي بيجي طويل، موجود بكل المخابز. إذا مش متوفر عندكم تقدروا تستخدموا أي خبز أنتوا بتحبوه. رح أقطعها بهذا الشكل تقريباً 2 سنتي، وبدهنها بزيت زيتون من الجهتين، ورح أحمرها بالإير فراير على درجة حرارة 180 تقريباً 5 دقايق. وهلأ وصلنا لمرحلة التقديم. رح أقدمها بصحون ممكن أنهم ينحطوا بالفرن
عشان لو حبيت إني أحمص الجبنة مع الخبز كامل بالفرن. وأكيد بتقدروا تحمصوا الجبنة مع الخبز بالإير فراير بنفس الطريقة. رح أصب من الشوربة وبحط عليها شوية جبنة، وآخر إشي بحط عليها الباجيت المحمصة، وصحتين وعافية خرافية لذيذة دافية. بنصحكم تجربوها. إن شاء الله يكون فيديو اليوم عجبكم. إذا عندكم أي سؤال أو أي تعليق اكتبوا لي بالصندوق تحت، ورح أرد عليكم بأسرع وقت. إذا حبيتوا هذا الفيديو وبتحبوا تشوفوا وصفات تانية، ما تنسوا تشتركوا بالقناة. أكيد دعمكم بخليني أتحمس وأنزل أكتر وأكتر. بشوفكم الأسبوع الجاي بوصفة جديدة.